السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بجميع الإخوة والأخوات في هاد la vidéo ديال اليوم. هادي واحد l'appartement كتواجد في إقامة أباها المنصورية. كما كتشوفوا معنا، هادي هي الإقامة، راه فيها la piscine، فيها تقريبا واحد 5 ديال les piscines. حنا الآن غادي نشوفو الداخل ديال هاد l'appartement. ف للتذكير، فهاد l'appartement جات سفلية، rez-de-chaussée، كتكون من جوج صالونات، salle à manger وبيت النعاس، كوزينة، douche، toilette. والمساحة الإجمالية ديالها هي 96 mètres carrés، وفيها واحد la partie ديال الجردة فيها 32 mètres carrés. L'appartement راها titré، titre foncier. كما كتشوفوا معنا، l'appartement راها تبارك الله راها نقية. هذا صالون، كما كتشوفوا معنا، صالون بلدي. كما كتشوفوا معنا هو هذا. كما قلت لكم، راه فيها جوج صالونات. حنا دابا شويه نشوفوا الصالون الاخر. جوج صالونات و salle à manger، بيت النعاس، douche، toilette، وبطبيعة الحال كوزينة. كما كتشوفوا معنا، الدار bien finie، بلاكارات كما كتشوفوا معنا. والدار راها فروجية تبارك الله، مضوية مزيان. هذا douche، toilette، مصبوغة مزيان، نقية، ما فيهاش l'humidité. كما كتشوفوا معنا، هذا بيت النعاس، والدار مهوية وفروجية، مضوية تبارك الله مزيان، والصباغة نقية كما كتشوفوا معنا. الشراجم ديال الالومنيوم. بالنسبة للشراجم كلهم دايرين ب grillage، فال sécurité الباب تا هو دايرين ليه grillage ديال الحديد. بالنسبة لل sécurité فهي آمنة جدا. هذه هي اللي قلت لكم، الجردة، المساحة ديالها، اللي بغى يدير شي طابلة هنا، يا اما يفطر الصباح او لا ال goûter في العشية، راه الموقع مزيان مخير. الجردة المساحة ديالها 32 متر. ايوا هذا هو الصالون، بلاكارات، الصباغة نقية، البيبان تبارك الله ما شاء الله نقيين حتى هما. هادي هي الجلسة ديال salle à manger. هنا douche، toilette. وعلى فكرة بأن الإقامة راه فيها 5 ديال les piscines وقريبة للبحر. المنصورية معروفة ما بين بوزنيقة المحمدية. هذا هو الصالون الثاني اللي قلت لكم، فيها جوج صالونات. بالنسبة للدار مصلوحة القفص ما شاء الله. وكما قلت لكم، بالنسبة للشراجم راه كلهم فيهم ال grillage ديال ال sécurité، وراه حس ديال l'humidité ما كاينش. كما كتشوفوا معنا، تبارك الله الدار مصلوحة مزيان. بالنسبة للثمن فهو 110 المليون، قابلة للتفاوض، قابلة للنقاش. فاللي بغاها يجي يشوف عين المكان ان شاء الله، وراه ما يكون غير الخير ان شاء الله. هنا الكوزينة كما كتشوفوا معنا حتى هي مضوية مزيان، فروجية. بلاكارات كما كتشوفوا معنا نقيين. وهنا الطلة كتطلع الجردة. كما قلت لكم، بالنسبة للثمن ديالها فهو 110 المليون، قابلة للنقاش. فاللي بغاها يتصل بنا ان شاء الله ويجي يشوف عين المكان، واللي مكتبه ليه الله ييسر ليه الامور. هنا الدخلة ديال العمارة، وهنايا ال piscine والجردة. فتبارك الله راه الإقامة نقية كما كيبان لكم، راه غير الصورة تبين لكم. بالنسبة للبيسينات راه هما 5 اللي كاينين. ايوا هادشي اللي كاين، اللي بغا يتصل بنا ان شاء الله ويجي يشوف عين المكان، واللي فيه الخير ياتي به الله سبحانه وتعالى. وهادشي اللي كاين، تهلاو فراسكم، تبارك الله عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.